بونجور. في هذا الفيديو غادي نحاول نشرح الدرس عموميات حول الدوال السنة الأولى بكالوريا علوم. إذا نبداو بأول فقرة اللي هي مجموعة تعريف دالة. إذا مجموعة التعريف domaine de définition. إذا غادي ناخدو اف دالة عددية ونعطيو التعريف ديال مجموعة تعريف دالة. فمجموعة تعريف دالة فتنرمزو لها ب دي أو دي اف. بطبيعة الحال إلا كانت عندنا دالة جي فتنرمزو لها ب دي ديال جي. إذا مجموعة تعريف واحد دالة هي إكس ينتمي الآن بحيث f de x ينتمي إلى n. بطبيعة الحال f de x فهما صور الدالة f. إذا فالهدف ديالنا هو أننا نبحثو على هاد الصور اللي هما f de x. إذا الهدف ديالنا هو أننا نبحث عن الأعداد الحقيقية x التي لها صور بالدالة Donc on cherche les nombres réels x qui ont une image par la fonction f. إذا هذه هي مجموعة التعريف ديال واحد الدالة. إذا في الدوال اللي غادي نشوفو هاد السنة فكاين جوج ديال العمليات اللي ميمكناش نديروهم في مجموعة الأعداد الحقيقية R. Donc deux opérations qui sont impossibles dans l'ensemble R. إذا في المجموعة R لا يمكن القسمة على العدد صفر. والمعنى ديالها أن المقام خصو يكون تيخرج الصفر. إذا ميمكناش نقسمو واحد العدد على صفر. Alors dans l'ensemble R il est impossible de diviser par zéro. العملية الثانية اللي ميمكناش نديروها في المجموعة آ. إذا في المجموعة آ لا يمكن حساب جذر مربع عدد سالب. Donc dans R on ne peut pas calculer la racine carrée d'un nombre négatif. إذا هادو جوج ديال العمليات في R اللي ميمكناش أننا نقومو بهم. إذا
هاد جوج عمليات فهما اللي غادي نحددو بهم مجموعة التعريف ديال الدالة. إذا غادي نحاول نلخصهم هنايا. إلا كانت عندنا الدالة اف دو اكس تساوي بي دو اكس على كيو دو اكس، فلاحظوا أن دي دو اف فهي غادي تساوي اكس ينتمي إلى ار، بحيث لاحظوا هنا فهي العملية الأولى لوبيراسيون ان ميمكناش نقسمو على الصفر، إذا كي دو اكس ميمكنلاش تساوي الصفر، بطبيعة الحال فهي خصها تخالف الصفر. إذا هذه هي مجموعة التعريف ديال الدالة اف. و كي دو اكس فيمكن لها تكون حدودية من الدرجة الأولى ا اكس زائد بي، أو حدودية من الدرجة الثانية ا اكس أس 2 زائد بي اكس زائد سي، فغديرو لها دلتا، أو حدودية من الدرجة الثالثة أو الرابعة فتعتمدو على التأمين. إذا بالنسبة للحالة الثانية يعني لوبيراسيون دو، إذا اف دو اكس فهي غادي تساوي بي دو اكس على جذر مربع كيو دو اكس. إذا هنايا عندي الحالة الثانية والحالة الأولى. دي دو اف فهي غادي تساوي اكس ينتمي إلى ار، بحيث إذا عندنا هنا المقام اللي فيه كيو دو اكس خصو يكون تيخالف الصفر، يعني كيو دو اكس يخالف الصفر، و لوبيراسيون دو ميمكنش يكون عندي واحد العدد سالب داخل جذر مربع. إذا هذا اللي في وسط الجذر المربع اللي هو كيو دو اكس خصو يكون أكبر من أو يساوي الصفر. إذا هذه حالة بصفة عامة. إذا ملي تيكون عندكم جذر مربع بوحدو في المقام يمكن لي نجمع هاد هو يعني اي كيو دو اكس يخالف الصفر، هو كيو دو اكس أكبر من أو يساوي الصفر، هي كيو دو اكس أكبر قطعا من الصفر. بطبيعة الحال إلا كان عندكم الجذر مربع في المقام مع شي حاجة أخرى هنايا فميمكنلكمش ديرو كيو دو اكس أكبر قطعا من الصفر. خدمو بهاد الحالة العامة اللي في وسط الجذر مربع أكبر من أو يساوي الصفر، واللي في المقام يخالف الصفر. إذا هكا تنحددو مجموعة التعريف تتكون فيها الجذر مربع في المقام. إذا كاينة حالة أخرى اف دو اكس تتساوي جذر مربع بي دو اكس. إذا هنا بالنسبة لمجموعة التعريف فعندي الحالة الثانية يعني لوبيراسيون دو. إذا دي دو اف يساوي اكس ينتمي إلى ار، بحيث هنا ميمكنش اللي داخل الجذر مربع يكون سالب، ميمكنليش ندير جذر مربع عدد سالب. إذا هاد بي د اكس فخصها تكون أكبر من أو يساوي الصفر، وماشي قطعا. إذا لاحظوا حيت بي دو اكس مكايناش في المقام بحال هاد الحالة هادي، هنا كيو دو اكس عندنا في المقام. إذا عندنا جوج الشروط، كيو دو اكس اللي في وسط الجذر مربع بوزيتيف يعني موجبة، و كيو دو اكس حيت كاينة في المقام بطبيعة الحال تخالف الصفر. لأن لاحظوا راه الجذر مربع كيو دو اكس يخالف الصفر،
فهو يكافئ كي دو إكس تخالف الصفر. داكشي باش ما درناش هنا الجدر المربع. إذا هادو هما بعض الحالات اللي تيكونوا في تحديد مجموعة تعريف دالة اللي غادي نشوفوهم في هاد السنة. إذا بصفة عامة فأي حاجة تكون عندكم في المقام يعني في الدينوميناتور فهي تخالف الصفر يعني ديفيرون دو زيرو. وأي حاجة تكون عندكم في وسط الجدر المربع يعني لا راسين كاري فتتكون أكبر من أو يساوي الصفر. إذا سوبيريور أو إيغال أ زيرو. الآن نمشيو لبعض الأمثلة وناخدو بعض الدوال ونحددو لهم مجموعة تعريف. إذا ناخدو مثلا الدالة اف دو إكس تساوي جوج إكس أس 2 زائد واحد على إكس ناقص واحد. إذا نلاحظو الآن أن هاد الدالة فهي دالة جذرية. إذا سيت اون فونكسيون راسيونيل. إذا الآن فعندي المجهول إكس لانكوني إكس فهو في المقام يعني في الدينوميناتور. إذا حنا قلنا أن ميمكنش المقام يكون تساوي الصفر. إذا هذه هي العملية الأولى. إذا خص اللي في المقام يكون تيخالف الصفر اللي هو إكس ناقص واحد. إكس ينتمي لديد أف فهو يكافئ إكس ينتمي لأف و يعني أي إكس ناقص واحد اللي كاين في المقام فهو يخالف الصفر. يمكنكم تكتبوا هذه الكتابة بطبيعة الحال يمكنكم تستعملوا لامة. إذا يكافئ أن إكس ينتمي إلى أخ و إكس يخالف واحد. إذا دي دو أف فهي غادي تساوي أخ ناقص واحد. ممكننا نكتبوها كذلك على شكل مجال. إذا المجموعة أغ هي موال لانفيني بلس لانفيني وغادي نحيدو منها العدد واحد. إذا ديد أف فهي موال لانفيني واحد مفتوح اتحاد واحد بلس لانفيني طبيعة الحال واحد فمفتوح لأنه خارج من مجموعة التعريف. نمر الآن لمثال آخر. اف دي إكس تساوي جذر مربع 4 إكس ناقص جوج. إذا نلاحظو الآن أن عندي جذر مربع وشفنا في العملية الثانية أننا ميمكناش نحسبو جذر مربع عدد سالب. إذا 4 إكس ناقص جوج فخصها تكون موجبة. إذا إكس ينتمي إلى ديد أف يكافئ إكس ينتمي إلى آغ و اف دو إكس ينتمي إلى آغ يكافئ إكس ينتمي إلى آغ و 4 إكس ناقص جوج أكبر من أو يساوي الصفر. يكافئ إذا عندنا متراجحة من الدرجة الأولى فسهل أننا نحسبوها. إذا 4 إكس فهو أكبر من أو يساوي جوج.
إكس ينتمي إلى آر و إكس فهو أكبر من أو يساوي 2/4 هي 1/2. إذا الآن فعندنا إكس ينتمي لواحد المجموعة، وكذلك إكس فهو ينتمي إلى مجموعة ثانية. إذا حنا شفنا سابقا أن يعني A هو التقاطع، يعني لانترسيكسيون. إذا إكس فهو غادي ينتمي لآر تقاطع هذا المجال هذا اللي هو 1/2 زائد ما لا نهاية. وشفنا في الدرس ديال المجموعات أن آل تقاطع أ فهي مجموعة أ. إذا إكس فهو ينتمي إلى المجال 1/2 زائد ما لا نهاية. إذا آر تقاطع هذا المجال بطبيعة الحال هو المجال نفسه. إذا الآن فمشينا بالتكافؤ. إذا مجموعة تعريف دي اف فغادي تساوي هذا المجال اللي هو 1/2 زائد ما لا نهاية. إذا دائما في مجموعة التعريف فملي يكون عندي مجال ومجال، إذا إكس فهو ينتمي إلى تقاطع هذين المجالين. وملي يكون عندي إكس ينتمي إلى مجال وإكس يخالف أعداد، ففي مجموعة التعريف فتنديرو إكس فهو ينتمي إلى آر ناقص الأعداد. المثال الآخر اف دو إكس تساوي 1/x ناقص 1/x ناقص 1. إذا مجموعة التعريفات الدالة فلاحظوا فعندي إكس في المقام، وهنا عندي إكس ناقص 1 في المقام. إذا اللي في المقام فخصو يكون تيخالف الصفر. إذا إكس ينتمي إلى ديد اف يكافئ إكس ينتمي إلى آر و اف دو إكس تنتمي إلى آر يكافئ إكس ينتمي إلى آر و يعني أي إكس يخالف الصفر. إذا ميمكنليش هنا نقسم على صفر، إذا إكس خصو يكون تيخالف الصفر. نفس الشيء هنا ميمكنليش نقسم على صفر، إذا و يعني أي إكس ناقص 1 فتيخالف الصفر. إذا عندي هنا المجموعة آر وعندي و إكس يخالف الصفر و إكس ناقص 1 يخالف الصفر. إذا هي إكس ينتمي إلى آر و إكس يخالف الصفر و إكس ناقص 1 ترجع لهاد الجهة تتولي 1. إذا إكس يخالف 1، وبالتالي فإن الديد اف عندي إكس ينتمي لآر و إكس يخالف عددين، إذا هي آر ناقص 0 و 1. إذا قلنا ملي تيكون عندي إكس ينتمي لواحد المجال و إكس يخالف أعداد فتنديرو هاد المجال هذا ناقص الأعداد. وملي يكون عندي إكس ينتمي إلى مجال و إكس ينتمي إلى مجال فتنديرو تقاطع المجالين. إذا في تحديد مجموعة التعريف فبطبيعة الحال يمكنكم توقفوا هنا، يمكنكم تردوها على شكل مجال. إذا حتى إلا وقفتوا هنايا فهي صحيحة. إلا بغيتو ديرو المجال تعرفوا كيفاش تنديرو الآر ناقص عددين. لاحظوا أن دي دو اف قلنا على أن آر هو موال لانفيني بلس لانفيني،
إذا غادي نديرو موان لانفيني، أصغر هاد العددين هو الصفر. إذا صفر اتحاد صفر، بطبيعة الحال تديرو مجال مفتوح في الصفر، واحد مفتوح كذلك، اتحاد واحد بلس لانفيني. إذا ار ناقص عددين فتعطيني ثلاثة المجالات. غير ردوا بالكم خصكم تشوفوا شكون هو الصغير في هاد العددين، لأن المجال تيكون من العدد الصغير حتى العدد الكبير. بغيتو توقفوا هنايا فحتى هي صحيحة. إذا ناخدو مثال آخر، اف دو إكس تساوي 3 إكس أس 2 ناقص إكس زائد 5. إذا نلاحظو هذه دالة حدودية، اف دالة حدودية، c'est une fonction polynôme. إذا ديال اف هو ار. إذا مجموع التعريف دالة حدودية فدائما هو المجموعة R. إذا f دو x تساوي جوج x ناقص 3 على جوج x أس 2 ناقص x ناقص 1. إذا هذه واحد الدالة العددية للمتغير الحقيقي x، une fonction de variable x. إذا نلاحظو أن عندي هنا المقام اللي هو جوج x أس 2 ناقص x ناقص 1. إذا المقام فكي قلنا سابقا ميمكنليش نقسم على شي حاجة تتساوي الصفر. إذا هذا المقام هذا خاصو يخالف الصفر. إذا مجموع التعريف x ينتمي لضد f تكافئ x ينتمي إلى r و f دو x ينتمي إلى r يكافئ x ينتمي إلى r و اللي في المقام بطبيعة الحال خصو يكون يخالف الصفر. إذا لاحظوا البسط ما عنديش فيه مشكل بما أنه حدودية معروفة على R. كون كان مثلا هنا عندي عود جذر مربع فخصني نزيد على أن اللي في وسط الجذر المربع أي ما بداخل الجذر المربع خصو يكون أكبر من أو يساوي الصفر. إذا هذه حدودية من الدرجة الثانية، فغادي نستعملو دلتا باش نحلو هاد المعادلة. إذا دلتا فهو تساوي ناقص 1 أس 2 اللي هو بي ناقص 4 في أس اللي هي جوج في ناقص 1. إذا دلتا هو 1 زائد 8 اللي تعطينا 9. إذا لاحظوا دلتا فهو موجب، بما أن دلتا موجب فهذه الحدودية جذرين مختلفين اللي هما إكس واحد ناقص بي اللي هو ناقص ناقص واحد اللي هو واحد ناقص جذر دلتا اللي هو جذر 9 على جوج في أ اللي هي جوج في جوج 4 أو إكس جوج فهو تساوي طبيعة الحال ناقص بي اللي هو واحد زائد جذر دلتا اللي هي جذر 9 تساوي 3 على جوج في أ اللي هي جوج في جوج 4. إذا إكس واحد ناقص 3 ناقص جوج على 4 هي ناقص واحد على جوج، أو إكس جوج فهو تساوي 1 زائد 3 4
و4 على 4 فهي العدد 1. إذا لاحظوا فالمعادلة من الدرجة الثانية جوج إكس أس 2 ناقص إكس ناقص 1 يساوي 0، فعندها جوج ديال الحلول إكس 1 و إكس 2. إذا إكس ينتمي لديد أب يكافئ إكس ينتمي لأب، و هنا خص الإكس يكون تيخالف ناقص 1 على 2، و إكس تيخالف 1. إذا هنا فقمنا بحل المعادلة من الدرجة الثانية تساوي 0. إذا جبنا الجذور إكس 1 أو إكس 2. بطبيعة الحال النفي ديال المعادلة فهو يخالف 0. إذا فإكس فغادي يخالف ناقص 1 على 2، النفي ديال أو هي و، إكس غادي يخالف 1. إذا استعملنا المنطق. إذا الآن فديد أف فهي تساوي أل ناقص 1 على 2 1. بطبيعة الحال إلا بغيتو تردوها على شكل مجال يمكن لكم تكتبوا على أن ديد أف تساوي ناقص ما لا نهاية أصغر العددين هو ناقص 1 على 2 مفتوح بطبيعة الحال حيث يخالف اتحاد ناقص 1 على 2 1 مفتوح اتحاد 1 مفتوح بليس نافي. بغيتو توقفو هنايا بطبيعة الحال فحتى هذا فهو مجموعة تعريف الدالة اف. دالة أخرى اف دو إكس تساوي جوج ناقص إكس على إكس أس 2 زائد إكس زائد 1. إذا لاحظوا أن عندي هنا المقام وقلنا في دوك جوج عمليات اللي ميمكنليش نقوم بهم في آل فميمكنليش نقسم على الصفر. إذا المقام فخصو يكون تيخالف الصفر. إذا إكس ينتمي لديد أف يكافئ إكس ينتمي إلى أ هو إكس أس 2 زائد إكس زائد 1 فهو يخالف الصفر. إذا هذه معادلة من الدرجة الثانية نقوم بالحل ديالها. إذا ناخدو المعادلة إكس أس 2 زائد إكس زائد 1 تساوي 0. تستلزم دلتا يساوي 1 أس 2 هي 1 ناقص 4 في 1 هي 4 يساوي ناقص 3 أصغر من صفر. إذا بما أن دلتا أصغر من الصفر فهذه المعادلة فهي لا تقبل أي حل في آخر. إذا هذه المعادلة هذه فهي تخالف الصفر. إذا مهما يكون إكس ينتمي لآف ف إكس أس 2 زائد إكس زائد 1 فهي تخالف الصفر. إذا ديد أف فهو آخر. إذا ناخدو واحد الدالة أخرى اف دو إكس تساوي 1 على 4 إكس أس 2 ناقص 9 عامل إكس أس 2 ناقص 1. إذا لاحظوا هنا عندي
المقام، ما عنديش الجذر المربع، إذا ما يمكنليش نقسم على صفر. إذا المقام فخصو يكون تيخالف الصفر. إذا إكس ينتمي لضد إف فهو يكافئ إكس ينتمي إلى إف هو 4 إكس أس 2 ناقص 9 عامل إكس أس 2 ناقص 1 فخصو يكون تيخالف الصفر. إذا هنا عندي جداء إكس ينتمي لآ هو 4 إكس أس 2 ناقص 9 يخالف الصفر هو إكس أس 2 ناقص 1 يخالف الصفر. بطبيعة الحال إذا كان عندكم أ بي يساوي صفر فإن أ يساوي صفر أو يعني أو بي يساوي صفر. بطبيعة الحال في التخاليف فغادي نفيو هاد العبارة. إذا أ بي تخالف الصفر يعني أ يخالف الصفر هو بي يخالف الصفر ماشي أو، لأن خصنا نفيو حتى الأو اللي هو و. إذا تكافئ إكس ينتمي إلى آ هو، إذا لاحظوا هنايا ف إكس أس 2 فهو غادي يخالف 9 على 4 و هنا إكس أس 2 فهو تيخالف 1. إذا هنا عندكم جوج ديال الطرق اللي يمكنلكم تستعملوا، سواء تستعملوا دلتا هنا وهنا لأن عندي معادلة من الدرجة الثانية، أو تضغم على شكل إكس أس 2 يساوي أ، ومن الأحسن تستعملوا هاد الطريقة من دلتا غادي تطلب بزاف ديال الوقت. إذا بالنسبة إلا كان عندكم إكس أس 2 يساوي أ فكاينين جوج ديال الحالات. إلا كان عندكم أ موجب الحلول اللي غادي يكونوا عندي هي إكس يساوي جذر أ، أو يعني أو إكس غادي يساوي ناقص جذر أ. وبطبيعة الحال إذا كان عندكم أ أصغر من صفر فالمعادلة ليس لها حل. إذا في تساوي المعادلة ليس لها حل تنكتبوا المجموعة الفارغة، وفي مجموعة التعريف بطبيعة الحال المجموعة الفارغة غادي تكون هي المجموعة اف. إذا بحال في هذا المثال هذا، إذا نلاحظوا هذه المعادلة هذه فليس لها حل لأن دلتا سالب. إذا اس مجموعة الحلول ديال هذه المعادلة فهي المجموعة الفارغة. إذا المجموعة الفارغة ففي مجموعة التعريف تنديرو ار. إذا لاحظوا هنا العددين 9 على 4 و 1 فهما موجبين. إذا غادي نطبقوا الحالة الأولى. إذا إكس ينتمي إلى اف و إكس يخالف ناقص جذر 9 على 4 هي 3 على 2 و إكس يخالف جذر 9 على 4 اللي هي 3 على 2. إذا ناقص جذر أ اللي شفنا هنا أو جذر أ، وبما أن عندي النفي فأو غادي يولي هو. إذا هنايا هو إكس يخالف جذر 1 اللي هو 1 و إكس يخالف
ناقص جذر واحد اللي هو ناقص واحد. إذا لاحظوا فمجموع التعريف دي دو اف فغادي تساوي ار ناقص هاد 4 ديال الأعداد. إذا ناقص 3 على جوج، 3 على جوج، واحد وناقص واحد. إذا قلنا ملي تكون عندي واحد المجال هنايا و إكس يخالف أعداد، فدائما تنديرو هاد المجال هذا ناقص هاد الأعداد. وقلنا أن عكس فاش تكون عندي مجالين بالواو، يعني أي تنديرو تقاطع المجالين. مثال آخر، اف دو إكس يساوي 3 على جوج. ونمشيو الآن نحاولو نشوفو القيمة المطلقة. إذا بطبيعة الحال واخا تشوفو القيمة المطلقة فتيبقى التعريف ديال مجموع التعريف هو نفسه. إذا لاحظوا الآن عندي هنا المقام، وقلنا أننا ميمكنناش نقسمو على المقام. إذا هذا المقام خصو يخالف الصفر. إذا إكس ينتمي لديد اف يكافئ أن إكس ينتمي إلى ا، و اف دو إكس ينتمي إلى ا، إكس ينتمي إلى ا هو جوج القيمة المطلقة د إكس ناقص 3، فهو تيخالف الصفر. إذا لاحظوا هنايا فيمكن لي نكتب هاد السطر، يمكن لي ما نكتبوش، نجي مباشرة نكتب هاد السطر. فيمكن لكم تستعملوا أي طريقة. إذا لاحظوا هنا فملي تكون عندكم القيمة المطلقة فحاولوا دائما تكتبوها على شكل القيمة المطلقة ديال إكس تساوي أ، يعني كما شفنا في إكس أس 2 تساوي أ. إذا تقريبا بنفس الطريقة تنخدمو. إذا إذا كان أ موجب فإكس غادي يساوي أ، أو يعني أو إكس غادي يساوي ناقص أ. وإلا كان أ سالب فبطبيعة الحال غيكون عندكم مجموعة الفارغة. وملي نديرو تخالف فبطبيعة الحال المجموعة الفارغة هي المجموعة ار ديالكم. إذا هنايا غادي نديرو إكس ينتمي إلى ار، و إذا لاحظوا القيمة المطلقة د إكس فهي تتخالف 3 على جوج. إلا خفتو تخطئو فرجعو 3 لهاد الجهة عاد قسموها على جوج. إذا ردوا بالكم بالإشارات، ناقص 3 رجعناها للطرف الآخر هي 3، عاد قسمنا على جوج. إذا لاحظوا الآن فعندي هاد الحالة الأولى أ موجب. إذا بما أن 3 على جوج موجبة فإكس ينتمي لآن، و إكس فهو غادي يخالف لنا ناقص أ اللي هي 3 على جوج. النفي ديال أو هي و. إذا لاحظوا النفي ديال أو فاش نديرو تخالف هي و إكس فغادي يخالف 3 على جوج. إذا يكافئ إكس فهو غادي ينتمي لآر لأن عندي مجال، و إكس يخالف عددين ناقص 3 على جوج و 3 على جوج. وبطبيعة الحال هي مجموعة التعريف ديالنا. إذا ديد اف تساوي ار ناقص 3 على جوج و 3 على جوج.
إذا لاحظوا أن في القيمة المطلقة فاش تشوفوها في التمارين فماشي صعيبة. إذا خصها فقط أنكم تضبطوا خاصيات القيمة المطلقة، ومن بين هاد الخاصية هادي اللي غادي تصادفوها في القيمة المطلقة. نمروا الآن مثال آخر في القيمة المطلقة. إذا f دو x يساوي x ناقص واحد على واحد زائد جوج قيمة مطلقة د x. إذا لاحظوا فعندي هنا المقام، والمقام كما قلنا خصو يكون تخالف الصفر. إذا x ينتمي ل f يكافئ x ينتمي ل a هو f د x ينتمي ل a المقام اللي هو واحد زائد جوج قيمة مطلقة د x فهو يخالف الصفر، يكافئ x ينتمي ل a هو. إذا لاحظوا هنا جوج قيمة مطلقة د x فهي تتخالف واحد، نرجعو لهاد الجهة هي ناقص واحد، x ينتمي ل a هو قيمة مطلقة د x فهي تخالف ناقص واحد على جوج. وحسب هاد الحالة هادي باش يكون عندي a أصغر من الصفر يعني الحل مجموعة فارغة، فطبيعة الحال تخالف ملي تكون عندكم قيمة مطلقة د x تخالف واحد a ويكون a سالب، فالنفي ديال مجموعة فارغة فهي المجموعة f. إذا ضد f فهو f. إذا عندي هنا x ينتمي ل f وهنايا بطبيعة الحال عندي x ينتمي ل f. بما أن عندي مجالين وعندي الواو هو التقاطع، فغادي ندير x ينتمي ل r تقاطع r و r تقاطع r، فبطبيعة الحال هي مجموعة r. إذا مثال آخر f دو x تساوي جوج x على 4 x أس 2 ناقص 7 قيمة مطلقة د x زائد 3. إذا لاحظوا فالدالة هذه فهي دالة فيها المقام اللي خصو يخالف الصفر. إذا x ينتمي إلى d دو f فهو يكافئ x ينتمي ل r، و f دو x ينتمي ل r، x ينتمي ل r هو المقام اللي هو 4 x أس 2 ناقص 7 قيمة مطلقة د x زائد 3 يخالف الصفر. إذا لاحظوا الآن عندي معادلة من الدرجة الثانية ولكن بالقيمة المطلقة. إذا هنايا كاين جوج ديال الطرق، سواء x أس 2 نضو على شكل القيمة المطلقة ديال x الكل أس 2 وندير دلتا، سواء ندير فصل الحالات. إذا ندير إذا كان x موجب وإذا كان x سالب disjonction دوكا. إذا الحالة الأولى إذا كان x أكبر من الصفر يعني cx supérieur à 0 alors فإن لاحظوا بأن القيمة المطلقة ل x فهي تتساوي x. إذا نردو بالكم
من الخاصيات اللي شفتوهم في الترون كومان. إذا لاحظوا راه درنا إكس أس 2 يساوي أ، وشفنا القيمة المطلقة ديال إكس تساوي أ، والآن يمكن لكم بالنسبة للقيمة المطلقة لإكس فهي تساوي إكس إذا كان إكس موجب ناقص إكس إذا كان إكس سالب. بطبيعة الحال هنا ما درتش أو تساوي لأن القيمة المطلقة إكس تساوي صفر، فبطبيعة الحال إكس فهو غادي يساوي لنا صفر. إذا ماشي هي الحالة اللي عندي هنايا. إذا لاحظوا إلا كان إكس تساوي صفر فهذا غادي يمشي مع هذا وتبقى تلاتة، وتلاتة فهي تخالف صفر. داكشي باش درت إكس أكبر قطعا من الصفر بدل إكس أكبر من أو يساوي صفر. إذا كان إكس أكبر قطعا من صفر فإن 4 إكس أس 2 ناقص 7 إكس زائد 3 فهي تخالف صفر. إذا إكس موجب قيمة مطلقة إكس تساوي إكس، عوضنا القيمة المطلقة إكس بإكس. إذا إلا درنا دلتا فهو غادي يساوي ناقص 7 أس 2 اللي هي 49 ناقص 4 في 4 16 و 16 في 3 48. إذا غادي تساوي 1. إذا دلتا فهو موجب، وبما أن دلتا موجب فغادي نجبدو إكس 1 و إكس 2. إذا إكس 1 فهو يخالف ناقص 7 اللي هي 7 ناقص جذر 1 اللي هو 1 على 2 في 4 اللي هي 8. إذا إكس 1 فهو يخالف 7 ناقص 1 هي 6 و 6 على 8 هي 3 على 4. إذا لاحظوا هنا درت تخالف غندير و إكس 2 يخالف إذا 7 زائد 1 على 8. إذا إكس 2 فهو يخالف 8 على 8 اللي هي 1. إذا لاحظوا الآن إذا كان إكس أكبر قطعة من الصفر، إذا إكس 1 و إكس 2 خصهم يكونوا أكبر من الصفر، وبطبيعة الحال ف3 على 4 أكبر من الصفر و 1 أكبر من الصفر. إذا هاد العددين فخصني نحيدهم من أف. كون كان مثلا هنا خرج لي ناقص 1 فناقص 1 ماشي كبر من الصفر، إذا خصني ندير هنا لا يمكن ويبقى ليا غير هذا. إذا غادي نحاول أطرهم لأن بجوج فهما كبر من الصفر. بالنسبة للحالة الثانية إذا كان إكس أصغر قطعة من الصفر فإن لاحظوا إذا كان إكس أصغر قطعة من الصفر فالقيمة المطلقة د إكس فهي ناقص إكس. إذا غادي نجي نعوض القيمة المطلقة د إكس بناقص إكس، ناقص إكس في ناقص 7 فهي زائد 7 إكس. إذا هاد المعادلة هادي تصبح 4 إكس أس 2 زائد 7 إكس زائد 3 فهي تتخالف الصفر. بطبيعة الحال دلتا فما غادي يتغيرش لأن هنا زائد 7 أس 2 هي 49 ناقص 48 فهي 1. إذا دلتا فهو موجب. إذا إكس 1 يساوي ناقص 7 زائد 1 على 8 تخالف و
إكس جوج يساوي ناقص 7 زائد 1 على 8. إذا إكس 1 فهو يخالف ناقص 6 على 8 ناقص 3 على 4، و إكس 2 فهو يخالف، عفوا هنايا ناقص ناقص 8 على 8 وهي ناقص 1. إذا لاحظوا الشرط ديالي هو إكس أصغر قطعا من الصفر، ولاحظوا هاد العددين فهما أصغر من الصفر. إذا سنخرج هاد العددين من مجموعة تعريف الدالة. كون كان شي عدد هنا موجب فغادي ندير لا يمكن، مثلا هنا كون كان زائد 1 غادي ندير لا يمكن، إذا غادي نحيد هاد العدد ويبقى لي غير هذا. إذا لاحظوا الآن عندي 4 ديال الأعداد خصهم يخرجوا من مجموعة التعريف. إذا دي دو اف فهي تساوي ان ناقص 3 على 4 1 ناقص 3 على 4 وناقص 1. نمشيو الآن لمثال آخر. اف دو إكس يساوي جذر مربع 1 ناقص إكس على جذر مربع 1 زائد إكس. إذا هذه هي الدالة اللي عندنا، وغادي نحددو لها مجموعة التعريف ديالها. إذا إكس ينتمي إلى دي دو اف فهو يكافئ أن إكس ينتمي إلى ا، و اف دو إكس ينتمي إلى ا يكافئ إكس ينتمي إلى ا، و إذا لاحظوا هنايا عندي 1 ناقص إكس داخل جذر مربع و1 زائد إكس داخل جذر مربع. إذا شفنا أن العمليات اللي مكاينينش في ا فميمكنليش نحصل على جذر مربع عدد سالب. إذا خص أولا 1 ناقص إكس يكون أكبر من أو يساوي صفر. إذا هذا الجذر المربع 1 ناقص إكس فهو معرف إذا كان 1 ناقص إكس أكبر من أو يساوي صفر، وهنا عندنا 1 زائد إكس داخل جذر المربع فخصو يكون موجب. ولكن بما أن عندي جذر مربع 1 في المقام، إذا فخص 1 زائد إكس يكون كذلك يخالف الصفر. إذا 1 زائد إكس فأكبر قطعا من الصفر. إذا هنايا في المقام عندي جذر مربع 1 زائد إكس يخالف الصفر، أي 1 زائد إكس يخالف الصفر، و 1 زائد إكس أكبر من أو يساوي الصفر، وبجوجهم يمكن لنا نكتبهم على الشكل التالي: 1 زائد إكس أكبر قطعا من الصفر. إذا يكافئ إكس ينتمي إلى آخ، و هنا 1 نصيفطو ناقص إكس للطرف الآخر يولي زائد إكس. إذا 1 أكبر من أو يساوي إكس، و إكس أكبر قطعا من ناقص 1. يكافئ إكس ينتمي لآخ، و نلاحظوا هنا فإكس فهو أكبر قطعا من ناقص 1 وأصغر من أو يساوي في هذه الحالة 1. إذا يكافئ إكس ينتمي إلى آخ، و إكس فهو غادي ينتمي للمجال ناقص 1 بحيث العدد 1 مغلق، لأن عندي أو تساوي
وناقص واحد فمفتوح، لأن عندي قطعان. إذا ردوا بالكم من أو تساوي قطعان. إذا ندير اف. لاحظوا هنا ما عنديش عدد، عندي مجال، وقلنا ملي يكون عندكم مجالين وتكون الواو اللي هي التقاطع، فبطبيعة الحال هي المجموعة ال تقاطع المجموعة ناقص واحد واحد، وبطبيعة الحال ار تقاطع واحد المجال وهو المجال نفسه. إذا نديرو اف هي ناقص واحد واحد. نمشيو الآن لمثال آخر. جي دو إكس تساوي جذر مربع واحد ناقص إكس على واحد زائد إكس. إذا بالنسبة للدالة جي فهي على الشكل التالي: اف دو إكس تساوي جذر مربع بي دو إكس على كي دو إكس. إذا دي دو اف فهي غتساوي إكس ينتمي إلى ا، بحيث بي دو إكس في كي دو إكس أكبر من أو يساوي صفر، و يعني A كي دو إكس اللي في المقام تخالف الصفر. إذا هذه قاعدة كيكون تضيفوها القواعد اللي درناهم سابقا. اللي يكون عندكم جذر مربع دير واحد دالة جذرية داخل الجذر المربع. إذا الآن بالنسبة للدالة جي فإكس ينتمي لديت جي فهي تكافئ إكس ينتمي لأ و واحد ناقص إكس اللي هو في هاد الحالة بي دو إكس عامل واحد زائد إكس اللي هي في دو إكس أكبر من أو يساوي صفر، و واحد زائد إكس اللي هو في دو إكس في هاد الحالة ديال جي فهو يخالف صفر. إذا بالنسبة لهاد المتراجحة فعندنا جداء. إذا يمكن لكم تحطوا واحد ناقص إكس في خانة وواحد زائد إكس في خانة، كما يمكن لكم تلاحظوا على أن هنا عندنا متطابقة عامة هي واحد ناقص إكس أس اثنان. إذا كاين بزاف ديال الطرق باش تجاوبوا عليها. كاين الطريقة ديال الجدول اللي تعرفوا، كاين طرق أخرى. إذا هنا إكس، هنا واحد ناقص إكس أس اثنان اللي هو هاد الجداء. إذا واحد ناقص إكس أس اثنان فتنعلم هنا في واحد وهنا في ناقص واحد. إذا هي ناقص واحد واحد وزائد ما لا نهاية. هنا عكس إشارة أ اللي هي ناقص، دوكا تعطيني زائد، وهنا إشارة أ. وبطبيعة الحال بما أن المتراجحة أكبر من أو يساوي صفر فهذا المجال ديالنا. إذا إكس ينتمي لديت جي فهو يكافئ إكس ينتمي إلى آخ هو إكس ينتمي ناقص واحد واحد، و إكس هاد المعادلة هادي فإكس يخالف ناقص واحد يكافئ. إذا لاحظوا هنا عندي مجالين، إكس ينتمي الآن و إكس ينتمي ناقص واحد واحد. إذا فإكس
فهو تنتمي للتقاطع ديالهم. تقاطع هذا المجال قلنا هو المجال نفسه، يعني ناقص واحد واحد، وغادي يبقى لي هو إكس يخالف ناقص واحد. إذا الآن ديت جي فهي تساوي، عندي مجال وإكس يخالف عدد، وشفنا سابقا أننا تنديرو المجال ناقص هذا العدد هذا اللي هو ناقص واحد. بطبيعة الحال دي دو جي، إذا هذا المجال ناقص واحد غيساوي ناقص واحد مفتوح واحد. إذا بحال تنحيدو ناقص واحد من هذا المجال، وبما أن عندي هنا ناقص واحد غادي نفتحو المجال في الجهة ديال ناقص واحد.